اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعلموا شي حاجه جديده ان شاء الله، وهي اللي كتعلق ب لو لوا دو مور. دونك اش كتعني لوا دو مور، ولا اش كيقول هاد مسيو مور في هاد اللوا ديالو؟ داكشي اللي غادي نتعرفوا عليه ان شاء الله في هاد الفيديو. دونك لو لوا دو مور اسيدي كيقول لك لو نومبر، فيت اتونسيون، le nombre de transistors par un circuit de même taille est doublé chaque 18 mois. Donc, je vais vous dire, monsieur, moi, je vais vous dire que le même circuit, chaque 18 mois, le nombre de transistors il est doublé. Par exemple, nous avons un circuit qui est كيعرف هذا التطور بزاف، وهو لي بروسيسور ديال انتيل اللي كنستعملو دابا في البيسيات ديالنا، كور اي 3 اي 5 اي 6. لو نومبر دو ترانزستور ديال شاك سيركوي ديال شاك بروسيسور الي دوبلي مضروب في جوج. لو نومبر ديال اي 3 من بعد 18 لو موا ماشي هو لو نومبر اللي قبل، دونك النومبر ديالو تدوبلا مضروب في جوج. لو نومبر الا كان فيه 80 باغ اكزومبل 80 ترانزستور مع 80 غيدير لك والو 80 ترانزستور، دونك ابخي دو 18 موا شحال غادي يولي فيه؟ غتولي فيه 160 ترانزستور. علاش بالضبط 160 ترانزستور؟ علاش ترانزستور؟ علاش؟ حيت في الفيديو السابق هضرنا على لا تكنولوجي، دونك كنشوفوا السيركوي اللي استعملتي اش من تكنولوجي اللي استعملتي. دونك هضرنا على لا تي تي ال، ودرنا على السيموس، ودرنا وقلنا فوالا بلي توت لي سيركوي انتيغري سون بازي، ولا كنهضروا على اسم تيب ديال لا تكنولوجيا واش تي ال ولا السيموس. علاش؟ حيت شاك سيركوي انتيغري كيتصايب ولا كيدير لك واحد لا فونكسيون بريسيز، وكنعرفوا بلي لا فونكسيون الا بغينا نصايبوها كتصايب الي ديال شنو؟ لي بورت لوجيك. لي بورت لوجيك، وقلنا بلي لي بورت لوجيك اشنو كاين داخل ديالها؟ كاين دي ترانزستور. دونك الي ديال اش من تيب دو ترانزستور هو اللي كيعطينا اش من تيب ديال لا تكنولوجي ايتيليزي. دونك هضرنا بلا لا تي تي ال، هضرنا بلي لا تيب ديال ترانزستور سون لي ترانزستور بيبولير ان بي ان، و سيموس هضرنا بلي سون دي ترانزستور ا افي شون بريسيزمون ديال موس، لي ترانزستور موس. دونك فوالا هادشي اللي كيعني لو لوا دو مور. دونك ولكن كيفاش؟ فوالا ناخدو لوكا ديال البروسيسور، ناخدو بلي البروسيسور انا ما فهمتش كيفاش النومبر ديال لي ترانزستور كيتدوبلا، ولكن افيك كوا وكيبقى لا ميم طاي صاحبي، كيبقى لا ميم طاي. واه كيفاش صاحبي؟ كيفاش دوبليت النومبر ديال لي ترانزستور؟ دونك ناخدو واحد السي بي يو، ناخدو فوالا واحد السي بي يو، واحد البروسيسور نعتبروه بلي فيه واحد 80 ترانزستور، 80 فيه 80 ترانزستور. دونك انا نعتبروه فوالا الي ديالها 80 ترانزستور. انا قدرت نصايب صيبت تقريبا 20 بورت لوجيك. دونك فيه 20 بورت لوجيك، فيه 20 بورت لوجيك افيك هاد بورت لوجيك. شاك بورت لوجيك عندها جوج ديال لي زونطري، شاك بورت لوجيك عندها جوج ديال لي زونطري. وكيفاش نتايا ابخي ديال 18 موا غيكون عندي لا ميم غيكون عندي بروسيسور ولا ميم طاي افيك لو نومبر ديال لي ترانزستور غيوليو دابا عندي 180. وكيفاش نتايا هاد ليسباس شدات ليك فقط ولا قبلات ليك باش تحط فيها فقط 80 ترانزستور؟ وكيفاش دابا نتايا قبلات ليك 180 ترانزستور؟ كيفاش ولات فيها قبل تي زيرو ولات فيها 80 اللي قدرت نصايب منها 20 بورت لوجيك. دابا هنايا فيه فقط 20 بورت، وما يمكنش نزيدو عليها. الا بغيتي تزيد دونك خاصك تزيد عاوتاني ليسباس. دونك وهادشي ما خدامش ليا، قال لك اودي مسيو مور، قال لك لا كتبقى لا ميم طاي، ولكن لوبجيكتيف الحاجه اللي كتزاد هي النومبر ديال لي ترانزستور كيتدوبلا، دونك يولي عندي دوبل. دونك 20 بورت لوجيك فقط هنا فيه فقط 20 بورت لوجيك، 20 بورت
لوجي. مي ابخي ديال 18 موا ولات عندي 180 ترانزستور. دونك ممكن، دونك شحال ممكن تكون عندي؟ يقدر نصايب منه حتى، يقدر نصايب منه فقط 100 نصايبو منه نيت 20 بورت لوجيك. فوالا غادي نصايب منه نيت شاك 20 بورت لوجيك. افيك شاك بورت لوجيك عندها واحد ليسباس بريسيز. ولكن منين فين انا كنزيد هاد لي ترانزستور اللي تزادوا عندي؟ تزادت عندي ف 80 اخرى، تزادت عندي 80 ترانزستور. فين كنزيدها؟ فين اسيدي؟ هو فين كنزيد؟ هذا هو لوبجيكتيف اللي غادي نتعلمو. فين كنزيدها؟ وكل ما زدت لا النومبر ديال لي ترانزستور كيتزاد عندي. واش لا فريكونس ديال اي 3 هو لا فريكونس ديال اي 5؟ واش لا فريكونس ديال اي 5 هي لا فريكونس ديال اي 7؟ لا سيدي، كل ما تزاد عندك النومبر ديال لي ترانزستور، كل ما تزاد النومبر دو ترانزستور اش كتزاد ليك لا فريكونس. كل ما تزاد ليك لا فريكونس كتزاد لا فيتاس. كل ما تزاد النومبر ديال لي ترانزستور ولا لا فريكونس ولا فيتاس، دونك هادو هما كافيين لا فريكونس ولا فيتاس. اي ان المده الزمنيه، انا فاش غادي نكوبي واحد الفيشي، ناخذ واحد الفيشي ندير فقط كوبي، فقط ناخذ واحد المثال. الا بغيت نكوبي ندير فقط كوبي. الا بغيتي فقط تكوبي واحد الفيشي فيه نقولوا فيه واحد اوكتي، بغيتي من يو اس بي بغيتي تكوبيه في بيرو ديال البيسي ديالك في البيسي. دونك في اي 3 يقدر نستغرق باغ اكزومبل ناخذها ما قل منه. دونك ناخذو فقط 2 سكوند. ان اكزومبل، هذا ان اكزومبل يقدر ياخذ مني باش نكوبي واحد الفيشي اللي فيه واحد اوكتي للبيسي، يقدر اي 3 ياخذ مني 2 سكوند. ولكن في اي 5 فقط غياخذ مني 1 سكوند. دونك النص ولا المهم هذا ان اكزومبل بلي نبينو ان النومبر ديال ولا لو طون. اي ملي كنهضروا على لا فريكونس كنهضروا على لو بيريود، اي اللي كنهضروا ميم طون على لو بيريود. دونك فوالا، دونك ملي كتزاد عندي لا فريكونس لو طون ولا اي الفيتاس كتزاد حتى هي لا فيتاس. دونك لو طون كينقص فاش غادي نكوبي واحد الفيشي من ديال واحد اوكتي من اليو اس بي فيغ بي سي، غادي ينقص باغابور ديال من اي 3 فيغ اي 5 فيغ اي 7 و سي. دونك شرح ليا كيفاش غادي نقص لو طون. دونك ومنين انا كنزيد لو ترانزستور ياك عاد كتبقى عندي نفس اسباس وكنتوليت عندي النومبر ديال لي ترانزستور كيتدوبلا. دونك هادشي دابا اللي غادي نشرحو. فوالا دونك غنعطيكم واحد ليكزومبل اللي هو سامبل. فوالا دونك غادي نقول لك اسيدي رياليزي ليا واحد réaliser il y a de la fonction f égale a مضروب في b مضروب في c par porte n. La porte est donc la porte est مزيان. la porte est بلا porte est ديالنا مزيان ديرها ليا بلا porte est. دير لي هاد لا فونكسيون تي ايكال ا مضروب في بي مضروب في سي. نديرو هنا كاع لا فونكسيون اف، نديرو اف. دير لي هاد لا فونكسيون كي ايكال ا مضروب في بي مضروب في سي با لا بورت اي. الا كنتي نتايا ولا نتيا عندك لو بي سي، نفترضو ان عندك لو بي سي اي 3 هذا، نفترضو ان فيه 20 بورت، ولكن هذيك لو بورت فيه 20 بورت ولكن ديال جوج ديال لي زونطري، اي ان فيه دي بورت اي ولكن فيها جوج ديال لي زونطري. دونك باش ترياليزي هادي ديال لي بورت اي ديال جوج ديال لي زونطري، كيفاش غادي دير؟ غادي دير جوج. دونك اف، دونك غتولي عندك ا بي ابخي سي. دونك غادي تجمع جوج، ها هي الريزولطا اللي هي هنايا ا مضروب في بي. ابخي غادي تزيد واحد لا بورت اخرى اي اللي غادي تعطيك هنايا ا مضروب في بي مضروب في سي. دونك اي دونك فوالا اي دونك شحال احتاجيتي هنايا جوج ديال لي بورت اي ديال جوج ديال لي زونطري.
دونك فوالا انت الا عندك لو بيسي ديالك لو كور اي 5 اشنو اللي تزاد دابا عندك؟ ولات عندك 20 بورت ولكن بشحال؟ ب3 ديال لي زونطري. شوف الفرق دابا، عندك 20 بورت ولكن ب3 ديال لي زونطري. دونك لا فونكسيون هادي لا ميم فونكسيون غادي هنايا نفترض هذا اكزومبل، هذا فقط اكزومبل ديال هنايا اي 3 هنايا دابا اي 5 هنايا عندنا دي بورت ولكن 3 ديال لي زونطري. دونك لا ميم فونكسيون اف كي ايكال ا بي سي دونك ا بي ابخي سي دونك نغياليزيها بلا نغياليزي لا ميم فونكسيون دون اي 5. دونك كيفاش غادي نغياليزي؟ بما ان عندي واحد لا بورت ديال اي دو 3 زونطري دونك فقط دونك ا بي سي فوالا. دونك هنايا شحال من بورت استهلكت جوج، هنايا شحال من بورت خديت فقط واحد لا بورت. دونك لو طون ديال فاش غادي ترياليزي هاد لا فونكسيون هنايا لو طون نهضروا على لو طون نهضروا على تي 1 هنا نديرو تي 2 غادي تلقى بلي لو طون تي 2 فهي انفيريور ا تي 1. في هاد لوكا كنقولوا بلي الا كانت تي 2 انفيريور دو تي 1 دونك اف 2 فهي كبيره من اف 1 دونك اف 2 راها كبيره من اف 1. لا فريكونس باش دارت ليك ولا المده الزمنيه فاش دارت ليك هاد لا فونكسيون قليله بزاف بارابور هاد لا فونكسيون هاد لا بورت باش دارت لك ديال جوج ديال لي زونطري. علاش؟ حيت هادي غتاخد لك واحد المده عاد دير لك ابي ابخي هاد لي زونطري غادي تدخل لهاد لا بورت وحتى هي غادي تاخد واحد المده عاد تخرج لك ا بي سي. دونك هادشي اللي كيوقع دابا في اي 5 وفي اي 6 وليو نتايا نعتبروا ان هاد الفيشي فيه واحد لانفورماسيون مكوديه على 8. ناخذ فقط ان اكزومبل فيه 8 ديال لي بيت مزيان فيه 8 ديال لي بيت فوالا فيه 8 ديال لي بيت. دونك الا خدمتي باي 3 هنايا قلت لك اودي بلي لي بورت لوجيك اللي عندك فقط جوج ديال لي فيه فقط جوج ديال لي بيت. دونك اش غيدير البي سي ديالك ولا اش غيدير البروسيسور ديالك باش يكوبي لك هاد 8 ديال لي بيت ديال هنايا يحطها لك في البيسي؟ اش غيدير؟ غياخد لك جوج يحطهم ومن بعد يرجع لجوج يحطهم ومن بعد يرجع لجوج يحطهم ومن بعد يرجع لجوج يحطهم حتى يكمل 8 ديال لي بيت خذ بارابور الى عندك واحد السيستيم هنايا نعتبروك اي 5 فيه 4 ديال لي زونطري اش غيدير هنايا في اي 3 ناخذ في اي 3 غادي يمشي ويرجع شحال من مره حيت عنده جوج ديال لي زونطري غيمشي ويرجع 4 ديال لي فوا. بارابور الى عندنا اي 5 شحال غادي يمشي ويرجع فقط جوج ديال لي فوا 2 فوا غيدير 4 ويرجع ويدير 4 ويكوبيهم. دونك فوالا لا فريكونس ولا المده الزمنيه اللي استغرق ليك البيسي باش يكوبي لك واحد لو دوني مكوديه في 8 ديال لي بيت الا كنتي كتستعمل اي 3 كبير بزاف بارابور الا كنتي كتستعمل اي 5. دونك فوالا ولات عندنا دابا دونك فين كتزاد لي ترانزستور كيتزادوا لانتيريور ديال لي بورت لوجيك. دونك اولي باش تكون عندك واحد لا بورت لوجيك كدير لك واحد الكالكول ديال كتاخذ لك كتكوبي لك ولا واحد لونطر واحد لابورت فيها 3 كتدخل لك كدير لك الكالكول ديال جوج ديال لي بيت جوج عاد جوج يقدر تكون عندك واحد لابورت غادي تدخل لك 4 بخطره وحده. دونك الا عندك واحد بيج داتا ولا عندك واحد لي دوني كبار دونك غادي تكون عندك لا فاسيليتي دغيا. دونك هذا هو فين كيتزادوا لي ترانزستور والدور ديالو والانفلونس ديالو على لا فريكونس ولا فيتاس ديال السيستيم ديالك ولا البروسيسور ديالك اللي كيدير لك هاد لو طرافاي. دونك كنتمنى بلي الامور راه واضحه.
اي فوالا هادشي اللي بغيت نشاركو معاكم، باش ملي كيهضروا الناس على لوا دومور ما تكونش انت ما تعرفش. دونك تعرف ها واحد شويه بلي مسيو مور قال لك اودي بلي ابخي دو 18 موا لو نومبر دو ترانزستور كيتدوبلا افيك واحد لا كونديسيون انا لا ميم هذاك السيركوي اللي تدوبلا ليه النومبر ديال كيبقى لا ميم. انت السؤال ديالك غادي تواه فين كيتزادوا هاد لي فين كيتزادوا هاد لي نومبر ديال لي ترانزستور وكيبقى لا ميم سيركوي. دونك اوليو باش هذاك السيركوي اللي قبل كان كيخدم في 2 ديال لي بيت ولا جداد خدام في 4 ديال لي بيت، ابخي عاوتاني غيخدم في 6 ديال لي بيت 8 ديال لي بيت، وكل ما ولات عندي بورت كتدخل لك النومبر كبير ديال لي بيت وكتريتيهم، دونك في هاد لوكات كتزاد عندي لا فريكونس، وبما ان لا فريكونس كتزاد دونك لا فيتاس حتى هي كتزاد. دونك هادشي اللي كاين في هاد الفيديو ان شاء الله. كنتمنى بلي استفدتوا شويه وخدمت لكم واحد شويه باش الى الناس كيهضروا على الواد امور تعرفت انت علاش كيهضروا. فوالا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.